المكسيك ليست أمان، لكنها وصلنا المكسيك. أهلا فيكم. سلام. عمرك فكرت تزور المكسيك بطبيعتها الخيالية، ثقافتها اللاتينية والحضارات القديمة المايا والآزتك وغيرها؟ تجرب التاكوز وانت بتمشي بالشوارع. هاي البلد الرخيصة بطريقة بتحس مش عارف وين بدك تروح بفلوسك، لكن مش عارف كيف تبدأ وكيف تخطط. ما عليك، احضر هذا الفيديو، راح اعطيك دليل شامل وخطة سفر كاملة عشان لما تروح على المكسيك تكون عارف بالضبط شو بدك تعمل ووين تروح. وزمان عن فيديوهات دليل السفر، فللي مش عارفين هذا الفيديو مبني بالكامل على تجربتي الشخصية، اللي مش بالضرورة الافضل ولا الاجمل، بس هي التجربة اللي عشتها وانا موجود هناك. بداية خلينا نحكي عن الفيزا. المكسيك بشكل عام تحتاج انه تطلع لها فيزا، خصوصا اذا جوازك عربي. لكن بشرى سارة، اذا عندك فيزا من امريكا، يابان، بريطانيا او كندا او فيزا شنغن تبعت الاتحاد الاوروبي، بتقدر من خلالها تدخل المكسيك بدون فيزا. ما بتحتاج تطلع فيزا اذا عندك اي وحدة من هدول الفيز، لكن بشرط انه الفيزا تكون ما زالت فعالة وصالحة للاستخدام عدة مرات. بس اذا ما عندك ولا وحدة من هاي الفيز فعالة، بدك تروح على السفارة المكسيكية في بلدك وتقدم للفيزا زي ما انا عملت. في سفارة الأردن أخذت منهم موعد على الإيميل، ومتطلبات الفيزا كانت سهلة جدا. $44 بدك تودعهم في حساب البنك، وكتاب إثبات عمل من الشركة اللي بتشتغل فيها، وكشف حساب من البنك، بالإضافة لصورة شخصية إلك 3 سنتي ب4. وبتروح على السفارة يوم الموعد تبعك، بخلوك تعبي طلب صغير وبيعملوا معك مقابلة، والفيزا بتطلع تقريبا خلال 10 أيام. تاني إشي بالنسبة للطيران، في كتير خطوط دولية بتروح إما على مكسيكو سيتي العاصمة أو كانكون اللي هي أكثر مدينة سياحية خصوصا للأمريكان. أغلبهم فيهم ترانزيت في مدينة معينة في أوروبا. وهلأ وصلت الطيارة مكسيكو سيتي. بتقدر تشوف موقع سكاي سكانر، من خلاله بتقدر تبحث وبيطلع لك كل خطوط الطيران اللي بتروح على المكسيك. شخصيا رحت مع الخطوط الجوية التركية لأنه عندهم خط مباشر من اسطنبول إلى مكسيكو سيتي. أفضل طريقة لتوفر بتذكرتك إنك تسافر من أوروبا. في عدة بلاد في أوروبا تذكر منها كتير رخيصة للمكسيك، بس إذا ما عندك فيزا شنغن إنك تطلع من أوروبا للأسف راح تضطر تحجز تذكرة غالية. ثالثا، العملة في المكسيك. عملة المكسيك هي البيسو المكسيكي، وكل 20 بيسو بيساوي $1. لقيت أفضل طريقة للفلوس وإنت موجود في المكسيك إنك تستخدم الاي تي امات اللي بتكون موجودة في البنوك، لأنه نادرا ما تلاقي مكاتب تصريف حسب ما أنا لاحظت، وحتى لما تلاقي مكاتب تصريف الأسعار عندهم كتير سيئة. رابعا، بالنسبة للأكل، عملت فيديو خاص من سلسلة شو ممكن تاكل من أكل الشارع ب$10 في عاصمة المكسيك، لكن راح أحكي لكم هلأ باختصار شغلات ممكن تاكلوها وانتو هناك. بداية لازم تجرب التاكوز، والتاكوز بتتقدم بكل الأشكال والأنواع والحشوات، ومختلفة تماما عن التاكوز اللي بناكلها برا المكسيك. برا المكسيك بالعادة بتكون خبزة مقرمشة محشية اللحمة والشغلات، لكن في المكسيك التاكو هي خبزة طرية، خبزة تورتية محشية مجموعة أشياء. بالعادة بيكون في بصل، بيكون في صوصات مختلفة، ممكن يكون في فلفل، وبحط لك معها إما لحمة أو دجاج أو خضار. في كتير أنواع تاكوز، أو بطاطا بعطوك إياها على خبزة طرية أنت بتسكرها بإيدك وبتاكل. برضو لازم تجربوا التلاكويوس. تلاكويو هي زي التاكو بس بتكون محشية إما فول أو جبنة، وبحطوا عليها بالعادة صوص الصبار. كمان لازم تجرب المولي، هذا الاشي موجود في ولاية اوهاكا. هي طبخات مختلفة شبيهة بالأكل الهندي، هيك بعطوك صوص مليان بهارات، ما بعرف من شو بتكون بالضبط، بس اشي كتير زاكي. هيك احنا بنحب الطبيخ مع الرز، هذا راح يعجبكم. التشورز طبعا لازم تجربوها وانتم هناك، هي زي كرابيج حلب اللي عنا، نسخة مكسيكية بكون محطوط عليها سكر. الفلاوتاس كمان لازم تجربوها، هي بتكون تاكو لكن ملفوفة، محشية كتير أشياء وملفوفة ومقلية، بتتقدم لك عليها صوص رانش. ونهاية ما بصير أخلص حكي عن الأكل وأنا مش حكي لكم عن الأغواس فريتاس. أغواس فريتاس هي مجموعة مشروبات بتكون معمولة من فواكه مختلفة، لكنه مش عصير، هي بتكون مي مخلوطة بهاي الفواكه وبتنباع بنفس سعر المي. أكتر أغوا فريسكا أنا حبيتها اسمها أورشاتا، هي بتكون لونها أبيض، معمولة من مية الرز، ما بعرف ليش بس كتير زاكي. خامسا، المواصلات في المكسيك.
داخل المدن إذا بدك تتنقل، بعض المدن فيها أوبر، فإذا كنت بواحدة من المدن هاي زي العاصمة مكسيكو سيتي استخدم أوبر لأنه هو رخيص وآمن. إذا ما في أوبر بالعادة بيكون في تسعيرة محددة للتاكسي في المدن. لما توصل على المدينة اسأل الفندق تبعك على التسعيرة تبع التاكسيات عشان ما ينضحك عليك. بس بالنسبة للرحلات المختلفة بين المدن المكسيكية في موقع اسمه busbud.com بيطلع فيه كل رحلات الباصات المتوفرة بين المدن. طبعا قاعدين نحكي عن الباصات للشركات المعروفة الآمنة. في مواصلات عامة ممكن تستخدمها ما بتكون موجودة على التطبيق، لكن بدك تكون حذر بالتعامل معهم. بعد تجربتي الشخصية أفضل شركة باصات موجودة هناك وبتروح أغلب المدن اسمها أديو. وإذا بتحجز باصاتك من موقع أديو نفسه على البكير شوي 5 أيام مثلا قبل الباص على الأقل، ممكن تلاقي بسهولة باصات عليها خصم 50%. أسعار التذاكر للرحلات متوسطة البعد يعني بين 4 ساعات ل10 ساعات بتكون بين $10 ل $30. بالإضافة للباصات ممكن تستخدم تطبيق اسمه بلابلاكار خصوصا للمدن اللي فيش بينها مسافة بعيدة. تطبيق بلابلاكار موجود بكتير دول منها أوروبا منها تركيا. هذا التطبيق بحطوا عليه الناس اللي مسافرين من مدينة لأخرى وفي عندهم وسع بالسيارة وبتطلع معهم بسيارتهم. وصلت لبلابلاكار اللي كنت طالع فيها. لكن أيضا عندك نهاية خيار الطيران الداخلي خصوصا لما تكون المسافة كتير بعيدة. خليني هلأ أحكي لكم الخطة المقترحة اللي تعملوها في المكسيك، وراح أعطيكم خط سير سهل وممتع تسافروا فيه وشو تعملوا بكل مكان من الأماكن اللي راح توصلوها. الخطة اللي راح أعطيكم إياها بتقدروا تعملوها بالغالب بين 10 أيام لأسبوعين. بداية ابدأ بمكسيكو سيتي العاصمة. استمتعت فيها كتير، فيها بلاوي أكل وموسيقى وألوان، مدينة كلها حياة. والأشياء اللي لازم تعملها وانت هناك، بداية بدك تروح وسط المدينة ساحة سوكالو وما حولها، ولازم تروح هناك مرة بوقت المغرب عشان تشوف فعالية تنزيل العلم. 2 لازم تروح سوتشي ميلك وتشوف كيف كان شكل المدينة مع قنواتها المائية بالسابق قبل ما يجوا الإسبان أيام ما كانوا موجودين الأزتك. 3 زي كل المدن الكبيرة حلو أول ما توصل على المكسيك تعمل الجولة السياحية المجانية تبعت المشي عشان تعرف أكتر عن تاريخ المدينة والأماكن اللي فيها. 4 لازم تزور الأسواق الشعبية الموجودة في مكسيكو سيتي، في كتير منها زور اللي بدك إياه. في معروفين سوق خمايكا، سوق سونورا، سوق الارتسانياس في حي كايواكان. 5 إذا كنتم من محبين الفن تحديدا أكيد بتعرفوا فريدا كالو الفنانة المكسيكية المشهورة. بيتها موجود في مكسيكو سيتي في حي اسمه كايواكان، اسمه البيت الأزرق، من أشهر الأماكن اللي بتنزار في مكسيكو سيتي. لكن شخصيا ما رحت لأنه طلع لازم أحجز تذكرة قبل بكم من يوم. شخصيا قبل ما أروح على المكسيك ما كنت أعرف مين هي فريدا كالو، لكن أول ما وصلت بكل الأسواق بتلاقي لها تماثيل، بتلاقيها على ماجنت، فعمل عندي فضول إني أعرف مين هاي فريدا كالو وشو قصتها. فتحت موبايلي على تطبيق ستوري تيل. هذا التطبيق فيه كتب صوتية، هو الراعي لهذا الفيديو وداعم للقناة راح يكون في كل الفترة الجاي. شكرا لهم على دعمهم. ففتحت على تطبيق ستوري تيل وكتبت اسمها ولقيت ملخص صوتي عن حياتها فيه كل إشي سمعته. عن جد عرفت كثير عن فريدا كالو. فريدا كالو كثيرة الفؤاد والجسد، أيقونة الإبداع إلى الأبد. تقدروا تسمعوه إذا بتنزلوا تطبيق ستوري تيل. تطبيق ستوري تيل عن جد بشكل عام هو تطبيق رهيب بستخدمه شخصيا. فيه كتير كتب لمحبين الكتب والثقافة، بتلاقوا فيه كتير كتب بالعربي والإنجليزي. فيه ميزات تقدر تنزل الكتب تسمعها أوفلاين، تقدر تسرع القراءة. تطبيق رهيب. الاشتراك فيه مبلغ بسيط جدا، مبلغ بسيط اشتراك بالشهر بيفتح لك مكتبة كاملة من الكتب الصوتية. راح تلاقوا بصندوق الوصف لينك لتنزيل التطبيق. خلينا نكمل. 5 ضروري تروح الأحياء الترندي الموجودة في مدينة المكسيك مثل روما وكونديسا وبولانكو. هاي الأحياء هيك الشبابية اللي راح تلاقي فيها الكافيهات الحلوة، الشوارع المرتبة فيها شجر ملون. 6 أكبر حديقة موجودة في مكسيكو سيتي حديقة شابولتيبيك. حلو تروح هناك تلفلف فيها كتير حلوة، وخذ معك إشي الطعمية للسناجب لأنه كتير لطيفين. و7 آخر شيء ممكن تعمله في مكسيكو سيتي، مع أنه هو برا مكسيكو سيتي بس بتقدر تطلع عليه من هناك، أهرامات اسمها تيوتيواكان. ساعة بسيارة أو بباص بتوصل. من مكسيكو سيتي ممكن تاخد باص إلى وحاكا سيتي. وحاكا تعتبر أحد مدن الهيبيز في المكسيك.
الجو العام فيها لطيف وجو شبابي وممكن تتعرف فيها على كتير ناس. والشغلات اللي ممكن تعملوها فيها بداية الجولة المجانية تبعت المشي في مدينة اوهاكا. تاني شغلة ممكن تعملها انك تروح على مونتي ألبان، هي احد مدن حضارة الزابوتيك اللي موجودة في ولاية اوهاكا. وثالث شغلة حلو تعملوها من اوهاكا سيتي انه تروحوا على مكان اسمه هيرفي ديل اغوا. بعد اوهاكا بتاخد باص وبتطلع على مدينة اسمها بويرتو اسكونديدو، خصوصا اذا بتحب التزلج على الامواج. بويرتو راح تلاقي فيها كتير هيبيز، كلها ناس جاي تعمل سيرفينج وتسبح. بعدها بتاخد باص وبتروح على واحدة من مدني المفضلة في كل المكسيك، مدينة سان كريستوبال دي لاس كاساس. مدينة بين الجبال، هيك جاي زي قرية صغيرة ومكنكنة ولطيفة جدا. مع انه المدينة صغيرة بس في كتير نشاطات ممكن تعملها من المدينة. فبداية اول شيء لازم تتعرف على مدينة سان كريستوبال وتعمل جولة سياحية تبعت المشي المجانية، هيك تتعرف على المدينة وتاريخها واكلاتها. تاني شغلة لازم تروح شلالات شفلون، من احلى الشلالات اللي شفتها في حياتي. وفي مليون مكتب سياحي في المدينة بيعمل هاي الرحلة، تقريبا $15 باخدوكم على الشلالات وعدة اماكن اخرى طبيعية موجودة حواليه. ونهاية انك تروح على مدينة بالينكي، والمدينة الاثرية تبعت حضارة المايا اللي فيها، تعتبر من اجمل واعرق المدن اللي تركوها حضارة المايا في كل المكسيك. هاي الرحلة تحديدا يمكن فيها شوية صعوبة، لأنه الرحلة بتبدأ الساعة 4 الفجر وبترجع بالليل متأخر. إذا ما عندك كتير وقت هاي أفضل طريقة إنك تزورها، رحلة يوم كامل من سان كريستوبال دي لاس كاساس. لكن إذا عندك كم من يوم زيادة ممكن تاخد هاي الرحلة، لكن بعد ما تخلص الرحلة تخليهم يتركوك في بالينكي وتقضي يومين في منطقة اسمها البانشان اللي هي موجودة جنب المدينة الأثرية تبعت بالينكا. هاي كانت تقريبا من أجمل الأماكن اللي نزلت فيها بكل المكسيك. في هناك هوستل اسمه جنجل بالاس، عندهم أكواخ بنص الطبيعة بأسعار بسيطة جدا، تقريبا $7 على الكوخ بتكون لحالك، والكوخ في نص الغابة. ووجهتي الأخيرة شخصيا كانت مدينة تولوم. تولوم مدينة جدا جميلة، معمولة خصوصا للسياح، خصوصا اللي بدوروا على أجواء اليوغا والموسيقى والحياة والروحانية. هاي المدينة اللي بنسميها الانستغرامبل. شخصيا حبيتها كتير، لكن ما كنت مرتاح وأنا موجود فيها، والسبب إنها كتير سياحية، بالتالي كل إشي هناك أغلى، وبتحس الناس الموجودين بيحاولوا يستغلوك، بعكس بعض المناطق الأخرى اللي بتحس تجربة ثقافية أكبر. لكن مع ذلك حسيت إنها فعلا تستاهل الزيارة ولو كم من يوم، لكن مش رح أحب أقضي فيها كثير وقت. وبالنسبة للنشاطات اللي ممكن تعملها بهاي ال3 أيام، بداية قبل كل شيء بدك تستأجر سكوتر على الأقل يوم واحد من 3 أيام اللي أنت موجود هناك، عشان في كتير هناك أماكن بعيدة عن بعض وفعلا رح تحتاجه. للأسف أجار السكوتر هناك كتير غالي، زي ما حكيت لكم بيستغلوا السياح، تقريبا $30 ل $40 في اليوم أغلب الأماكن، بس هي الطريقة الوحيدة، لأنه إذا بدك تستخدم تكاسي رح يطلع عليك كتير أغلى. بالنسبة للأماكن، بداية لازم تروح على تشيتشن إتزا، هاي واحدة من عجائب الدنيا ال7. تشيتشن إتزا مش موجود في تولوم تحديدا، لكن الرحلات له بتطلع من تولوم. شخصيا وأنا هناك استأجرت سيارة مع واحد كان معي بالهوستل، ورحنا فيها عشان نزور تشيتشن إتزا، ودخولية المكان $25. تاني اشي ممكن تروح على شاطئ بارايسو، هذا شاطئ موجود في منطقة الفنادق بمدينة تولوم. منطقة الفنادق هاي المنطقة اللي بتلاقي فيها كل الكافيهات اللي فيها التصميمات الرهيبة، كل صور انستغرام اللي بتشوفها من تولوم على الأغلب هي مأخوذة من منطقة الفنادق هاي. وشاطئ بارايسو دخوله مجاني وموجود في هذيك المنطقة. ثالثا وانت في تولوم ضروري تزور السينوتز. السينوتز موجود مليان منها في مدينة تولوم وما حولها. أنا زرت 2 منهم، واحدة كانت موجودة جنب تشيتشن إتزا اسمها إكيل، وزرت واحدة تانية منهم بطريق الرجعة من تشيتشن إتزا، ناسي اسمها صراحة، ما كانت واحدة معروفة، بس يعني في كتير منهم في كل المنطقة. نهاية في تولوم ممكن تروح المدينة الأثرية تبعت حضارة المايا اللي موجودة في نفس تولوم، ومهم تروحها خصوصا إذا قررت ما تروح تشيتشن إتزا لأي سبب من الأسباب. شخصيا بعد تولوم أخذت باص لكانكون، ما قضيت فيها وقت أبدا، طلعت في طيارتي ورجعت لمكسيكو سيتي. وهيك بنكون خلصنا خطة السفر في المكسيك. سابعا بعد ما خلصنا خطة السفر، سؤال مهم كتير: هل المكسيك أمان؟ شخصيا
لفيت أغلب المكسيك بكاميرتي اللي حاملها في كل مكان اللي سعرها تقريبا $5000 وما صار معي إشي. بس مع ذلك الجواب على هل المكسيك أمان هو لا. المكسيك ليست أمان، لكنها آمنة للسياح. الجرائم والأحداث اللي بتخلي المكسيك تصير غير آمنة كلها موجودة خارج المناطق السياحية. إلي كتير أصدقاء مكسيكيين حكولي عن مواقف صارت معهم بالمكسيك، مثل إنه واحد وهو بسيارته وقفوا 2 على سكوتر معاه مسدس، حط المسدس على راسه وهم واقفين على إشارة وحكاله أعطيني موبايلك ومحفظتك، وطبعا كان مضطر يعطيه لأنه ما بنمزح مع هدول الناس. في واحد تاني بعرفه كان بيعمل فيلم بنص الغابة، إجوا عليهم مجموعة مجرمين مع المسدسات وهددوهم بالسلاح وأخذوا كل عدة التصوير تبعتهم. لكن الفكرة إنه هاي المواقف بالعادة بتصير فقط مع المكسيكيين مش مع السياح، لأنه المكسيكيين مضطرين إنه يطلعوا برا المناطق السياحية، مضطرين يروحوا بعض الأحياء الخطيرة، لكن أنت كسائح بزور المكسيك ما راح تتأثر من هذا الموضوع أبدا. لذلك طالما ضليتك في المناطق السياحية قريب من الهوستل تبعك، وسط المدينة أحياء آمنة، وابتعدت إنك تدخل زقق بعيدة، مناطق مظلمة، تطلع بالليل تروح على أحياء خطيرة، ما في أي إشي تخاف منه. وهذا اللي أنا عملته بالشهر اللي كنت موجود فيه في المكسيك، وما صار معي ولا موقف سيء. النقطة التاسعة، قديش رخيصة المكسيك؟ هذا السؤال جوابه بيعتمد على المدينة اللي بنحكي عنها. بعيدا عن المدن السياحية كتير والمكتظة والغالية، بالنسبة للوجبات بكفيك بين $3 و $6 للوجبة. بالنسبة للتكاسي في أغلب المدن المشوار الواحد بتراوح سعره ما بين $2 ل $5. بالنسبة للسكن في الهوستلات بسهولة ممكن تلاقي هوستلات رهيبة الليلة فيها بالغرفة المشتركة بين $7 ل $10. وإذا بتدور على Airbnb على الشقق ممكن تلاقي بسهولة بين $10 و $20 أماكن كويسة ولطيفة. أما بالنسبة للمواصلات بين المدن زي ما حكينا في باص بود، في بلابلا كار وغيره، لكن بشكل عام بدك تتوقع تدفع بين $10 و $20 بشكل متوسط للرحلة الواحدة. نهاية عاشرا بدي أعطيكم مجموعة نصائح عشوائية لشغلات مختلفة كتير فادتني معرفتها قبل ما أزور المكسيك. بداية، لا تشرب مية الحنفية بالمكسيك، لأنه بعكس بلاد زي أوروبا في المكسيك مية الحنفية غير صالحة للشرب. تاني شغلة، وهاي كتير مهمة فوق ما تتخيلوا، لازم تجيب معك محول كهرباء للكهرباء تبعت المكسيك. خليكم معي ثواني. مداخل الكهرباء في المكسيك كلها من هذا النوع، هدول المدخلين اللي بيكونوا هيك مفلطحين، وإذا ما كان معك محول من السلك اللي احنا بنستخدمه لهذا النوع من الكهرباء راح تتغلب كتير. ثالث اشي بالنسبة للإنترنت والسيم كاردز، عندهم كتير رخيصة انك تشتري سيم كارد مع انترنت. عندهم هناك سوبر ماركت اسمه اوكسو، موجود كل 20 متر في واحد منهم. هذا السوبر ماركت راح تلاقي عنده سيم كاردز من شركة تلسل، وكل ما يخلص منك الانترنت بس ترجع على اي واحد من محلات اوكسو في الشوارع وبتحكي له بدي اعبي انترنت. هذا كان فيديو دليل المكسيك، ان شاء الله استفدتوا، حطيت فيه كل المعلومات اللي ممكن تفيدكم برحلتكم الخاصة على المكسيك. كثر الله اسفاركم ورحلة موفقة الى المكسيك. سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.